قول لي ما صار والو. لا لا لا، ما فيها والو، الحمد لله يا ربي، بصح راكم طافيين الضوء. ضوء. على بالك والله كي نشوفك نولي نعرق، يقدرني ال vertige انا كنت انتي انا ما تعرفيش شاكي باغية مني، انا شراني باغي منك. ايه سي محمد. مالك عليك تخلع فيا؟ انا عقبه ماشي عيشوش خويا، ما تقادرش هذا moustache. اي ça y est هذه كاع ماشي تربيه. شعبون، قلت لك هذه الضربة اللي راهي فيك هذه تاع العمى، كما قال لنا الطبيب، قال لك اودي هذا choc، هذا مكان. مسعود، هذا الطبيب ولا روح يقرا، سمعتني؟ ولا يقرا اللي جاي عند الرجاله، كي عند الرجالة نيشان كراهم راحوا تصوتوه هذا الطبيب، سمعتني؟ غير واحد شعبون ولدي، هذه السكريه تاع السكر ماشي فنجان تاع قهوه. على بالي، هذه ما فيها السكر، فيها ما نشرب، باغي نقول لك فمي انت قلت انت قعدي غير تقع.